ما شايفين صورة الرئيس بشار الأسد، في صورة بيضة كل الجيش السوري بحطها بمختلف فئاته بمختلف فصائله، بحط صورة هي صورة الرئيس بشار الأسد معروفة. في صورة بيضة كل الجيش السوري بحطها بمختلف فئاته بمختلف فصائله، بحط صورة هي صورة الرئيس بشار الأسد معروفة. الأسد في صورة كل الجيش السوري بحطها، كل الجيش السوري بحطها فئاته بمختلف فصائله، فئاته بمختلف فصائله. بالصورة مثل ما انكم شايفين هاي البنت شو حاطة على ايدها؟ حاطة اولا الرتبة العسكرية يلي هي رقيب مثل ما انكم شايفين، بعدين فوق في عنا موجود استطلاع، كلمة استطلاع هاي تابعة لفرقة الاستطلاع مبينة. الشعار هذا انتبهوا اللي هو السيفين، هذا بيرمز للقوات البرية السورية. كل الجيش السوري بكل الرتب بتحط هذا كل الجيش السوري بكل الرتب بتحط هذا كل الجيش السوري بكل الرتب بتحط هذا الشعار.